لا تلمين بصاصة، أخاف من تحت يا ريس. تحت السبع نزلزل الجبل يا ريس. صالح هيخاف يا بدران. صالح كيف ما قلت يا ريس، كان برهيب لكن هينفعنا برضه. صالح بصاص واحد هيعرف كل كبيرة وصغيرة، هيعرف اللي راد في الفرش واللي هملها واللي لسه على وصول صاحب البلد يا بدران. صالح خبرني انه كان عم يسعد عشية. قلت لك استاف البلد يا بدران. يعني هتنفذ الليلة يا ريس؟ طب ميت وما شيعت من الزهران ليه؟ غسيل يا ابو ناوي على ايه؟ بس هكتش من سؤالاتك يا بدران. انا قلبي عليه لجي ما يرتاح بالك، وهو مطلوب ومتهني مع مرته. مين قالك انه مطلوب ولا متهني؟ لو طليت في عينيه هتلاقي الخوف ملي قلبه، ما بقاش في مطرح للعشق. الريس همام كبير الجبل هيتحدث عن العشق. ما عيشنيش عنه غير العشق، العشق هواه اللي حيشني يا بدران. عتقول حاجة يا ريس؟ بحكي مع حالي، حالي اللي مش لازم عليك. روح وهمني وامر الطريق لواد عمي. روح. حاضر امرك يا ريس. لسه قلبي ما عصرتوش كلاب، سنين وانا قافل عليه ولسه بينز. ما بدك تفرتك من الفتح، بدهاش تهم الايام الصبح. الجبل كان سكر تخويف الخلاقي اللي واقفين يتفرجوا، ولا كان سبيل لقتل العشق. امان الطريق، امان امان يا ريس. طريق امان يا همام، جبل امان يا عمي. قبل له قوانين، والغابة اللي تحت مليها قانون وفيها غلاب. أنا ما يجبنيش أنا إلا الغلاب. الجرية حتى مطلقة هدنا واللقمة ما عايزينش يا همام. زهران يا ود عمي هنضيع وقتها في حديث مالو عازة. أنا قلبي عليك والليل حيخش، وأنت مش حمل دياب في الجبل ولا برده لشوك العظم. أقصد إيه؟ قصدي نقصره في الحديث، تجي تلحق تعاود وتقفل بابك عليك. يبقى أنا البلد كلها مفتحة قصاد عيون بصاصينك يا همام، ولا عاد شباب يتسنكر عليهم. حتى حيط الدريم جنبهم ايه الغلابة يا همام؟ جنبهم ايه يا ولد عمي؟ سلبهم سلبهم منهم جبنة يا كبيرهم. الرصاصة اللي سقط ابوك دورت عليك سنين وانت في جبل عالي، سنين وانت في جبل عالي يا همام. ابوي انت خشافه بالغير، هل لسه فيه النفس ولا حد رجده؟ بدل ما تاخد طارق من واحد تاخده من بلد بحال. عمك يا ولد عمي اتسكح بين الزروع، مالهاش عن نفر من الغلابة يهم المصالح ويسعفوا. لا في الجبل ليه يا همام؟ هربت من مين وليه؟ ما ما هيهربش ولا هيخاف من الطار. مش قال انك هتخاف؟ عمك عمك من مصر ومعاه وقلبه ميت. ابوي شايلني دم انا بريء منه. مش عارف الدم فين اول وفين اخر يا همام. ابوي كان عارف انه هيتقتل، طلع لي الجبل يبان شاف وعيدي يشد وقلبي يموت، تعاود واخذ بطاره. كلمني يا همام، كلمني يا ود عمي على اول يد تعاصف بالدم. دم اللي صبح صبح كيف الطوفان، الطوفان اللي مليه اول من اخر. السلسله اول مين يا همام؟ مين اول يد تعصب بالدم؟ نصال باول يد نصالحه، بس اللي دمه حيسيح الليلادي. مسعود لازم يموت. قلبك ما مصح يا عد عمي، همكش غير الدم والطار، ما تفكرش غير في مسعود. ذنبها ايه؟ بس كده يا زهراء صحيش اللي دفن، خلي العشق عليه، سيب دم ابوي علي انا. جميله مشيعالك السلام، بعتلك معي رساله بتقول لك فيها هذه السنين اللي فاتت من عمري. جميله ما تخليش الشر يرعى قلبك. ايه اللي جابك يا جميله؟ ايه اللي طلعك الجبل؟ جيت ارد لك جميلك يا حمام، زيارتك ليا وانا محمومه مش الناس لبعضيها يا اخوي، ولا نسيت حديثك معايا زمان. السنين ربحت بيا وبيك رب، طرش منها غير مررتها في سكواع توصل لجبل عاد. كيف تحملتيها المرار؟ المرار ولا السكة يا حمام؟ قلت لك هطلع الجبل لواد عمي، وانا هو هنوصل للاتفاق. انت لوحدك مش كفايه يا زهران، ما سمعتش الناس هتقول ايه؟ زهران يا جميل، حمام يا جميل، بيسمعوا ليكي وبس. جميل، إزاي داك؟ جيت تتكارف في رجل